معلقه ديال الزعتر ومعلقة ديال الزعتره، معلقه ديال التحميره، معلقه ديال قزبر حبوب، وقلنا الفلفل الحار كيبقى اختياري. شنو هي الحارة؟ جوج معالق ديال السكينجبير، معلقه ديال الكمون، جوج معالق ديال البصله غبرة، جوج معالق ديال الثومه، وكنزيدو معاهم واحد المعلقة صغيرة ديال النشا. الدور ديال النشا كيخلي فاش داك الدجاج ولا فاش كنكونوا كنقليوه كيطلق الماء ديالو، داك النشا كيخلي داك الماء كيعقد دغيا دغيا، وفي نفس الوقت كتكون عندنا واحد la sauce كتجي زوينة مع داك الدجاج. واخا، ممتاز. هذه عطريه ديال الدجاج ديال la dinde فيها بصله بودره وثومه بودره. واخا، كيف قلتي كلشي مطحون يتخلط مزيان في قريعه وصافي نكتبوا فيها العطريه ديال اللي كياكل الملحة. بحال دابا مثلا غادي تخليها لوليداتها تقدر تزيد عليها الملحة باش الدراري ما يبقاوش حاصلين يهزوا ديك المعلقة ديال الدجاج يشحروها وخلاص. الامهات راه تبارك الله كلشي كيعرفوا القياس ديال الملحة. مزيان. دابا هكذا مع هذا الجو ديال الربيع الصيف وهذا كنبغيو هكذا شي حويجات اللي هما ساهلين خفاف كيف قلتي. عاد كيف قلتي السيدات ممكن انهم يشرملوا la dinde ولا الدجاج به ويخليوه قد ما كيشرب القوام قد ما كيكون احسن، واللي ما عندهاش الوقت راه تبارك الله عطريه واجدة. هي الا تشرمل راه مزيان، ولكن الا ما تشرملش ماشي مشكل. والله الا كتجي تبارك الله زوينة، كتجي ماشي ضروري. هي كندير هذيك الساعات كنشرمل كتجي غزاله تبارك الله.